يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله. فبرأه الله مما قالوا وكان
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها ولا السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. إنه كان ظلوما جهولا.
ليعذب الله المنافقين والمشركين والمشركات